السلام عليكم، معكم خالتكم. اليوم غنوريكم خبزة ديال بكري، خبزة بدوازها. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء هو السميع العليم. حتى الاخر نوريكم مسمن معمر، نوريكم الشيار معمر، نوريكم خبزة اللي كنحماق عليها انا بدوازة. تنسوش معكم واحد like و subscribe باش العائلة تضموا ليها وتكبر. هنا البصله وقطعتها، حكيتها انا في حكاكه غليظة وشحرتها، طيحتها بالملح، درت الملح وشحرتها طاحت. درت شوية صدر ديال الدجاج قطعته شرائح صغيرين، وزدت عليهم واحد شوية الكفتة كانت عندي، وزدت فلفله دابا نتوما شفتوها الحلوة، وغنزيد شوية ديال هذيك الشعرية ديال الروز، شعرية الروز والعطريه. العطريه سهلة، شوية خرقوم عرق، شوية سكينجبير، شوية كاشير والزيتون الكحل. المهم انا كنخربق اللي عندي في الثلاجة رانا درته، معرق، شوية الكمون، عطريه هريسه حتى هي كتجي زوينة. المهم كتبني هادشي، كمون، قزبر يابس والهريسه وقزبر المعدنوس وبابريكا، تيقولوا لها التحميره، فرماج مثلث، اي فرماج عندك، انا اللي عندي في الثلاجة رانا حطيته. صافي دابا غنبداو نديرو المسمن، نديرو الشيارات. من معمر كندير وحده في وحده باش الحشوه ما تخرجش منين نكون نقرص، حيت كتخليه تيترخف شوية هذا باش كتقرص بحال وحده في وحده، كيجي مرة ويجي الحشوه ما كتخرجش. هكا كندير المسمان بحال هكا كنحطو يترخف، عاوتاني كندير هادو شيارات، من بعد شيارات خبيزه اللي كنحماق عليها. شوفوا كي غندير لها، شفتوا بحال هكا، وكتجمعي تجمعيها بحال هكا، تجيبي الطرف مع الطرف بحال هكا، تجمعيها كتحطيها الطرف، حطها ترخف. نبداو نحطوها ترخف، تترخف عاد باش نقرصوها ونديروها في هادو مخمارات معمرين. شوفوا كي كندير ليه بحال هكا، كنجمعها كندير الحشوه، كتجمعي تاني طرف مع طرف، كيكونوا صغيورين بحال هكا، كديري لهم بحال هكا باش يتجمعوا، باش تسد ما تبقاش محلولة، ما تخرجش الحشوه. صافي حتى هي كتحطها ترخف. مسمن كنطيبو بحال هكا ناشف، ما فيش الزيت حيت هو اصلا فيه، ودوك المخمارات بحال هكايا. شوف قرصتها هنايا لصقت ليا في الطبسيل، شوف هانتي بحال هكايا كنديرهم، كنطيب وحده حدا وحده حيت صغارات دغيا، وحده حدا وحده. هذه المخمار شوف كي دايرة ممرقه، انتي انا والله تنوريك سخون، يلا حيدتو. شو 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 الدخان اللي كيطلع، انتي ما شاء الله ما شاء الله مسمنه. شوفوا ما شاء الله، شوفوا بالصحة والراحة، شتوها بالصحة بالصحة. الخبيزة شتيها باقي فيها هاد شوية يطيب، انا رديتها للفران دغيا، بقى فيها واحد دقيقة ولا اقل. نشوفوها ها هي، شتيها ها هي، ها هي وجدات خبيزة وكاس تاي بالصحة والراحة. شوفوا معايا ما شاء الله ما شاء الله، اللهم يزيد ويبارك. ما شاء الله. شتي حماق عليها، انا كنحماق عليها. بالصحة والراحة. ما تنساوش واحد subscribe، شي تعليق يكون زوين بحالكم، باش like و subscribe، شي تعليق يكون زوين بحالكم باش دعموني في الجديد.